السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي متابعيني، نسأل الله أن ربي يبارك لكم. طبعا للمعلومة، أنا وليد جموم ما عنديش مراكز في أي مكان إلا الزاوية اللي هو تكتب وليد جموم الفرع الأول، جدايم وليد جموم الفرع الثاني، في تاجورة تكتب مركز ميكانيكي 07 وشركاه، وفي تاجورة المتخصصة في الصالة اكتب شركة الدرع المتين فرع تاجورة. يعني بالمختصر المفيد ما عنديش اي ورشة في اي مكان تاني. يعني لما تتصل بي تقول لي انا عندي سيارتي عند فلان، انا مش مشكلتي فلان، الورش اللي تتبعني الفروع اللي انا تو في الوقت الحالي ذكرتها فقط، اكثر منها ما عنديش فروع تانية. كل مهندس يتحمل نفسه، فما تقوليش انا هذا مصور معاك، هذا ماشي معاك، هذا جاي معاك. هذه يا حبيبي مش مشكلتي مرة واحدة. فهذه الفروع متاعي، عندك مشكلة في أي حاجة في الفروع اللي أنا ذكرتهم، أهلا وسهلا بيك، ناخذ ونعطي معاك، ما عنديش مشكلة. أما حد مصور معاي، طالع معاي، فايت حتى مسلم عليا، تحسب عليا، ما يمشيش يا حبيبي. ف حد ومهندس ماهوش معروف مكانه وما عنداش مكان متواجد فيه في الصح، المفترض انك انت ما تسلملاش سيارته، بحيث انك انت تقعد تجري في جرته وتقعد بالشهور وماكش عارف كيف توصل له والقصة هذه. ف انا لا اتحمل الا مسؤولية الاماكن اللي انا ذكرتها واللي موجود فيها واللي عندي فيها شركاء يفدوا لما نغلطوا امورك لوز. اما يا حبيبي ما تحسبليش حد تاني. يقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.